راسي ما نعرض انايا، خلي الحومة تضيق عليهم. واش مريول، من وقتاش وليت تسمع اغنية تاع ستاد وتبع بالون؟ واش مكمولو ديال الاعلام، les tifos الجاه والهول، انا داير حاله في 5 juillet وهاد العام عامنا صاحبي. حتى اتحاد العاصمة ثاني راه بلا هذا العام mon frère، يعني راه يقدروا يديروا الهداف Coupe d'Afrique. وقرا انت كيف تكرهي تلعب على هبطه وراك تهضر على l'USMA برجال. اسكت يا الحنبه، ما تخلينيش نبح لك كلام. عنده الحق مقران، واش l'USMA راهم ملاح، يقدروا يعلقوا لكم النجمة ال deuxième هذا العام، surtout مع الهدة اللي داروها مع بركان النهضة هذوك. كتشوف la JSK بكري يا حسرة، كانوا عندنا واحد les joueurs وين يبانوا مع هذو تاع درك، وين يبانوا مع les فرقانيه. واش خدم عزوزه وي comparer في les vétérans تاع بكري مع بلايلي، هذيك كاع الغلطة تاعك حمد، دا déjà تا واش supporter؟ انا supporter الريال باينة واسمك. يا لا راك زعما تمسح هذا تريكو بيض برك، ما عندكش دراهم باش تشري تاع الريال يا القلاع. ملكي في القلب حبيبي، وهذا العام ال championnat في الجيب وال Champions League في الجيب بالرغم من الصعوبات. بصح ماشي البارسا هما اللي ملاح، ياك عندهم هذاك المونغول الصغير هذاك يسمس ميسي هكذا. يا حسرة مقران، وراك عايش يا. المهم حنا هاد العام champion صاحبي. وحنا ثاني هانيه والبطيه، بصح تيكو هدر ما بانش كاع.